नमाज जुम्मा दूसरा खुतबा मक्की हरम। فسعادة أمتي وكرامتها وعزتها تعتمد على عقيدتها وعلى أخلاقها وتطهرها. عباد الله، صلوا وسلموا على البشير النذير والسراج المنير، فقد أمركم الله بذلك فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. آمين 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 اللهم ربنا آمين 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 اللهم رب آمين اللهم ربنا آمين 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 اللهم ربنا آمين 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 اللهم ربنا آمين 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 اللهم ربنا آمين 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 اللهم ربنا آمين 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 اللهم ربنا آمين آمين اللهم ربنا آمين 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 والله اللهم ربنا آمين. نماز جمعہ